يما يما. نعم وليدي. وين كنتي؟ سنيتك بزاف باش نشوفك. حتى انا قعدت بزاف في هاد الدار، انت ما كنتش تدخل. خلاص خلاص اقعدي، نوعدك ما نخليكش وحدك. ماشي بيدي نخليك وحدك، لا غالب. كول يا وليدي قبل ما تبرد الماكلة. توحشت ماكلة يدك. ماشي كنت دايما تقلب عليا الطابلة وتشرط عليها تقول لي هاد الماكلة ماشي بنينة. ماكلتك بنينة يا يما، اسمحيلي. راك مسامح يا وليدي، دنيا وآخرة. راك مسامح يا وليدي، دنيا وآخرة. كي ترضي عليا انت يا يما، الدنيا وما فيها. حتى الناس اللي كنت تقولي لي بالك منهم خرجوا كيما قلتي لي، وملي متي انتيا بدلوا عليا كاع الناس. الله يرحمك يا يما.